Bonjour les élèves. Le vidéo d'aujourd'hui concernant la matière du mathématique. Cours statistique, page 256. On va commencer. Exercice d'application. Page 256. Premier exercice, retrouver la bonne réponse. Petit a, on a 28% de 180. La bonne réponse est 50,4. كيف ذلك؟ أننا سنأخذ 28 مقسومة على 100 مضروب في 180 أو نأخذ 28 مضروبة في 180 مقسوم على 100 نحصل على نتيجة 50,4. Passons au petit b. 100% de 12,3. La bonne réponse est 12,3. ناخذ 100 مقسومة على 100 fois 12,3. 100 مقسومة على 100 يعني 100 مقسومة على 100 تعطينا واحد مضروب في 12.3 غتعطينا 12.3. أو بطريقة أخرى تنشدو 100 مضروبة في 12.3 مقسومة على 100 غتعطينا 12.3. غادي ندوزو لبتيت سي. 42,5% de 360. La bonne réponse 153. كيف ذلك؟ نفس الطريقة أننا تنشدو هاد العدد تنقسموه على 100 تنضربوه في 360 وغنحصلو على 159. بتيت دي 0,4% de 150 عطينا النتيجة ديال 0,6. Même méthode 0,4 divisé par 100 multiplié par 150. النتيجة هي 0,6. نمرو إلى l'exercice numéro 2. Exercice numéro 2. Petit a 40% de 100. شحال غادي نلقاو؟ غنلقاو 40. كيف ذلك؟ تناخدو 40 مقسومة على 100 مضروبة في 100 اختزلو ب 100 غتبقى لنا 40. بنفس الطريقة 250 40 مقسومة على 100 في 250 غتعطينا 100. 40% de 40 غتعطينا 6. طريقة وهي أننا تنشدو 40 تنقسموها على 100 تنضربوها في هذا العدد أو هذا العدد أو هذا العدد. نفس الطريقة بالنسبة ل A و B و C. نفس الميثود تنخدمو بها. غادي نمرو لبتيت بي. 4,5% de 100 هي 4,5 مقسومة على 100 مضروبة في 100 غتعطينا 4,5 غنختزلو ب 100. غادي نفوتو de 360 نضربو 4,5 في 360 مقسومة على 100 غتعطينا 6,2. بالنسبة ل 80 غنضربوها في 4,5 مقسومة على 100 غتعطينا 3,6. Petite c. 140% de 100 غتعطينا 140. كيف ذلك؟ غنشدو 140 مضروبة في 100 مقسومة على 100 غنختزلو ب 100 تبقى لنا 140. وكذلك غادي نفوتو ل 350 مضروبة في 140 مقسومة على 100 غتعطينا 490. بالنسبة ل 60 غنضربوها في 140 نقسموها على 100 غتعطينا 84. كانت هذه هي النتيجة ديال ليكزارسيس نيميرو 2. حصلنا على 40 116 4,5 6,2 3,6 140 490 84. 6 numéro 3. Un stade contient 44 000 places. Combien de spectateurs ont assisté au match, sachant qu'un journaliste a dit que le stade était rempli à 95%. باش غادي نجاوبوا على هذا السؤال هذا تناخذوا فقط العدد ديال لي بلاص اللي عندنا اللي هما 44 بلاص 44,000 بلاص اللي عندنا وغادي نضربوها في 95 مقسومة على 100 غادي نلقاو عدد المتفرجين اللي هو العدد ديالهم هو 41,800. كيفاش لقيناها؟ هو اننا شدينا العدد ديال لي بلاص ضربناه في هذا البورسونتاج ديال 95 مقسومة على 100 عطانا النتيجة ديال 41,800. هذا هو الجواب على l'exercice numéro 3.
شوفوا l'exercice numéro 4. Exercice numéro 4. Un commerçant refait ses étiquettes en augmente de 4% les prix inférieurs à 250 dirhams et de 3% les autres prix. Écris les nouveaux prix sur les étiquettes. عندنا les prix اللي كانوا هما 150 dirhams, 192, 350 dirhams et 276 dirhams et 220 dirhams. نشرح هذا التمرين هذا اننا هاد النسبه ديال 4% تنعطيوها الاثمنه لو بري اللي قل من 250 درهم. وعندنا هنايا في لي زيتيكات عندنا اللي قل من 250 درهم هما الاولاني 150 درهم 192 درهم، وعندنا كذلك 220 درهم، يعني عندنا 1 2 3. اما بالنسبه اللي غادي نحسبوهم 3% هما هاد لي زيتيكات اللي 350 درهم و276 درهم، فغادي ناخذ 150 غنضربوها في 4 مقسومه على 100 غتعطينا 6 دراهم. كذلك هذا غنخدموا بنفس الطريقه ديال 4%، غنشدو 192 نضربوها في 4 نقسموها على 100 غتعطينا 7 درهم 68 درهم. اما بالنسبه لهذا فغادي ناخذوه بلو بري بالبورسونتاج ديال 3%، غنشدو 350 مضروبه في 3 مقسومه على 100 غتعطينا 10.5 درهم. حتى هذا غادي نخدموه بهاد النسبه المئويه اللي هي 3%، فغادي ناخذ 276 مضروبه في 3 مقسومه على 100 غتعطينا 8.28 درهم. وبالنسبه ل 240 غنخدموه ب 4%، القيمه اللي غتعطينا 240 مضروبه في 4 مقسومه على 100 النتيجه ديالها اللي هي 8.8 دراهم. كان هذا هو الجواب ديال ليكزارسيس نيميرو 4. غادي نعاود لكم القيام. بالنسبه ل 150 لي نوفو بري اللي غنديرو في لي زيتيكات هما 6 دراهم بالنسبه للتيكات الاولى، 7 دراهم فاصله 68 درهم بالنسبه للتيكات الثانيه، و10 دراهم فاصله 5 درهم بالنسبه للتيكات الثالثه، و8 دراهم فاصله 28 درهم بالنسبه 8.28 درهم بالنسبه للتيكات الرابعه، و8.8 درهم بالنسبه للتيكات الخامسه. غادي نمر. Question numéro 2. Traduire sous forme de pourcentage chacune de remise suivante. 13 dirhams de remise sur un achat de 130 dirhams. الكالكول ديالها باش غادي نوصلوا البورسونتاج اللي مطلوب لينا هو اننا تنشدو 13 sur 130 فوا 100، 13 مقسومه على 130 مضروبه في 100 غادي نحصلوا على النتيجه ديال 10%. بالنسبه ل 50 درهم دو ريميز سور ان اشا دو 20 درهم هو اننا تنشدو 50 مقسومه على 200 مضروبه في 100 باش تعطينا 25%، باش نحصلوا على البورسونتاج حيت بغيناه نسبه مئويه. تنحاول انني نهضر معكم بالعربيه، تنحاول ما امكن انني نبسط ونوصل الفكره، منها تراديكسيون ومنها نشرح التمرين. فبالنسبه ل 200 درهم 200 درهم دو ريميز سور ان اشا دو 1000 درهم غتعطينا هي 200 نقسموها على 1000 مضروبه في 100 تعطينا هي 20%. اما بالنسبه ل 9.50 درهم دو ريميز سور ان اشا دو 95 درهم تنشدو هاد 9.50 مقسومه على 95 تعطينا واحد القيمه تنضربوها في 100 تعطينا 10%. 35 درهم دو remise sur un achat de 70 درهم هي 35 مقسومه على 70 مضروبه في 100 غتعطينا 50%. هذه هي الطريقه باش نحسبوا، هذه هي الطريقه باش حسبنا. نعاود لكم هاد لا ديرنيير. 35 درهم دو remise sur un achat de 70 درهم تناخذ 35 درهم تنقسموها على 70 درهم تنضربوها في 100 غادي تعطينا 50%. فبالنسبه للنسب المئويه بالنسبه ل 13 درهم دو ريميز ان اشا دو 130 درهم هو 10%، وبالنسبه ل 50 درهم دو ريميز سور ان اشا دو 200 درهم هو 25%،
وبالنسبة ل 200 درهم دو remise sur un achat de 1000 درهم هو 20%. وبالنسبة ل 9,50 درهم دو remise sur un achat de 95 درهم اللي هو 10%. و 35 درهم دو remise sur un achat de 70 درهم اللي هو 50%. كان هذا هو الجواب على l'exercice numéro 4. Exercice 5. Exercice de renforcement. Associer chaque fraction au pourcentage correspond. عندنا هاد لي فراكسيون هاد الكسور هادو غنديوهم عند هاد النسب المئويه المناسبه ليهم. غنشوفوا هاد النسب المئويه. انا غادي نبدا من النسب المئويه باش نحصل على كسور. غادي نشد 10%. الكتابه ديال 10% 10% وهي الكتابه اللي 10 على 100. 10 على 100 تتساوي لينا 10 في 10. 100 هي 10 في 10. دونك غادي نقوم بعمليه الاختزال. شنو غيبقى عندي الفوق؟ غيبقى عندي 1 على 10. دونك ان 10% تساوي ليا هو القيمه ديال 1 على 10. 10% تساوي 1 على 10. شوفوا 10% اللي هي 1 على 10. نشوفوا هاد 20%. 20% تساوي لينا هو 20 على 100. تتساوي لينا 2 في 10 على 10 في 10. اختزلوا ب 10 على 10 غتبقى ليا هي 2 على 10. و 2 على 10 هي كذلك 2 على 2 في 5. نختزلوا ب 2 غتبقى لنا هي 1 على 5. دونك غنحصلوا على النتيجه ديال 20% تتساوي لينا 1 على 5. هذه هي الطريقه اللي وصلتنا لهذيك العدد الكسري. 20% هو 1 على 5. نشوفوا 20% اللي هو 1 على 5. دونك دوما عطيتكم الطريقه فغادي نعطيكم دابا النسب المئويه والكسر ديالها. فبالنسبه لواحد على 2 النسبه المئويه ديالو هو 50%. اما 1 sur 5 اللي هو 20%. 1 sur 3 33%. 1 sur 4 25%. 1 sur 10 تعطينا 10%. و 3 sur 4 تعطينا 75%. و 2 sur 3 تعطينا 66%. كان هذا هو الجواب ديال l'exercice numéro 5. Exercice numéro 6. Sur les 395 élèves d'un collège, on a relevé 41 absents. Dis rapidement s'il y a plus de 10% ou moins de 10% élèves absents ce jour-là. عندنا 395 تلميذ في واحد الكوليج و on a relevé 41 absents. واستخرجنا من بيناتهم ان الغياب كاين 41 ديال الغيابات ديال التلاميذ اللي ما حاضرينش. المطلوب منا اننا نقولوا وبسرعه وبدون حساب rapidement s'il y a plus de 10% ou moins de 10% des élèves absents ce jour-là. المطلوب منا اننا نقولوا واش العدد ديال الغيابات قل من 10% او بيان اكثر من 10%. فبالنسبه ل 10% اللي هي عطاتنا هي 0.1. الا شدينا هاد 0.1 غير اوتوماتيكمون 10% هي 0.1. 0.1 الا ضربناها في 365 غتعطينا 39.5. يعني وعندنا النسبه ديال لي سميتو ديال لي زابسون هي 41 وضربنا هذيك عطاتنا 39.5. يعني ان النسبه ديال لي زابسون اي بلو دو 10%. اوتوماتيكمون هكا غادي نشوفوها غير هكا غتجينا باللي راها قريبه 39.5 راهي 41. يعني راه ما بقى والو. يعني عندنا نسبه كبيره ديال الغيابات تتفوت لينا 10%. اما الا بغينا نكالكوليوها ونعرفوا كيفاش اوتوماتيك الا بغينا نحسبوا فقط خذوا 41 قسموها على 395. 41 قسموها على 395 غتعطينا 10 فاصله. النسبه المئويه غتعطينا 10 فاصله. يعني 10 فاصله راها بلوس ماشي موان. دونك هذا هو الجوستيفيكاسيون اللي كانت مطلوبه منا ولكن بدون حساب.
حيت الطريقه الثانيه اللي عطيتكم انكم ديروا 41 على 365 غير باش تاكدوا من الجواب ديالي انها تعطيكم 10 فاصله. اما بالنسبه ليهم هما راه مطلوبه دي رابيدمون بدون حساب. غادي نشوفوا petit 2 sur les 1534 étudiants d'un lycée, 312 portent des lunettes. Dis rapidement si ces derniers représentent environ de 10% ou 20% ou 30% des lycéennes. عندنا 1534 تلميذ في واحد الليسي و 312 بورت دي لونات. 312 منهم هاد التلاميذ هادو يستعملوا نظارات. دي رابيدمون المطلوب منا اننا هنا كذلك اننا نقولوا نشرحوا ولكن رابيدمون بدون كالكول. سي ديرنيير بريزونت انفيرون واش النسبه ديالهم 10% ولا 20% ou bien 30% ou bien ديال الليسيان. فمني غادي ديروا فاصدقائي الا جيت كما قلت لكم قبيلت نشدوا حنا هاد الطريقه ديال 312 قسموها على 1534 فغتعطيكم النسبه اللي هي جايه ل 220%. هي بلا ما نبقاو نحقوا ونقلبوا على كيفاش غادي نجيوها اوتوماتيكمون. الا شدينا غير هاد العدد ديال 312 مقسومه على 1534 مضروبه في 100 ولا هكا غتعطينا هاد النسبه المئويه ديال 20%. هو العدد ديال لي ليسيان اللي تيديروا لي لونات. غادي نشوفوا ليكزارسيس نيميرو 7. عندنا في ليكزارسيس نيميرو 7 هاد النسب المئويه 80 80 240 44 2 34. عندنا هاد القيم هادو. Première question. Chaque étiquette ci-dessous représente un pourcentage du nombre 400 lesquels. كل اتيكات من هاد الاتيكات قال لك تتمثل لنا واحد النسبه المئويه. الا بغينا نجيبوا النسبه المئويه بالتدقيق تنشدوا هاد العدد ديال 80 تنقسموه على 400 تنضربوه في 100 يعطينا 20%. بالنسبه للاتيكات الثانيه تنشدوا 240 مقسومه على 400. ها هي تنحاول انني نشرح لكم ونكتب 240 مقسومه على 400 نضربوها في 100 تعطينا 60%. 60%. بالنسبه للاتيكات الثالثه 44 مقسومه على 400 44 sur 400 غتعطينا النسبه ديال 0.11 غنضربوها في 100 غتعطينا 11%. 11%. غنمشيو لجوج غنقسموها على 400 400 غتعطينا واحد النسبه ديال 0.02 غنضربوها في 100 غتعطينا 0.5%. اما بالنسبه للتيكات الاخيره عندنا فيها 34 مقسومه على 400 غتعطينا واحد القيمه غنضربوها في 100 غتعطينا 8.5%. غادي نعاود لكم غير النسب المئويه اللي خاصكم توصلوا ليها. في الاتيكات الاولى خاصكم توصلوا ل 20%، الاتيكات الثانيه 60%، الاتيكات الثالثه 11%، الاتيكات الرابعه 0.5% والاتيكات الخامسه اللي هي 8.5%. عندنا لا كيسيون نيميرو 2. شنو المطلوب منا؟ Question numéro 2. Comment contrôler l'ensemble des résultats? On remarquera que 80 plus... La deuxième question. Comment contrôler l'ensemble des résultats? On remarquera que 80 plus 240 plus 44 plus 2 plus 34 est égal la somme ديالهم هو 400. المطلوب منا هو كيفاش غادي نكونتروليو هاد النسب المئويه ديالنا. فغادي نرجعوا النسب المئويه ديالنا اللي جبرنا باش غادي ندير واحد الكونترول. هنا المجموع ديالهم عطانا 40 دونك خاصنا نمشيو نجمعوا النسب المئويه كلهم اللي وجدنا خاص المجموع ديالهم يعطينا 100% اللي هو واحد. 100% اللي هو واحد يعني جبرنا 20% plus 60% plus 11% plus 0.5%
بلس 8,5%. لا سوم ديالهم كامل التوتال ديالهم غادي يعطينا اون ريزولتا دو 100%. هذا هو كيفاش نكونترولي لونسومبل دي ريزولتا ديالنا. تنكونوا جاوبنا على السؤال. تتمشيو تجمعوا هاد النسب المئويه تعطيكم 100%. فهذاك هو الكونترول ديال لونسومبل دي ريزولتا ديالكم.